أنه صارت مشوقة، صارت يعني عالمية، صارت لها جمهور عالمي، صارت لها أنظار، لها كريدت كبير. شوف الخيل هي نفسها وكل شيء، والمدربين كلهم إن شاء الله أنهم قديرين، وكلهم إن شاء الله نسأل الله التوفيق لنا ولهم. عندي وايد أسئلة ونقاشات. تعطني استفارة تروح عني. الرياض يفرق عن الطائف، ما تدري وش اللي بيركض زين في الرياض أزين من الطائف، في خيل ما تحب الطائف تجي الرياض تركض أزين. يحافظ على رأس المال مع تقدم قارعهم ابن باريس جسم مولع أيضا، يبدأ التقدم مولع. يباقت مخالط المشبهر، مخالط يباقتهم، والضاربة الجمال الكامل، الدخول من المسار الخارجي، الصب قادما وموضوع. إن شاء الله ملكنا بطل، ولي عهدنا بطل، وأميرنا بطل، وإن شاء الله بإذن الله أن السعودية العظمى إن شاء الله، السعودية العظمى إن شاء الله، الأول قريب إن شاء الله بإذن الله، نروح المرتبة الأولى بإذن الله قريب، نروح المرتبة الأولى بإذن الله. يباقت مخالط مشبهر، مخالط يباقتهم، مخالط يباقتهم المسار الداخلي، فيما تقدم هو الآخر، يتقدم مخالط من المسار. كل شيء ندركه نعرفه، لغاية الله ما يفرجها بعدين بتكلم. كل شيء جديد نخاف منه. جديد أنا رحت بعيد. مو كل شيء نبغيه يبغينا، ولا كل شيء نقدر نغيره بدون هذه لها باب وجواب، بدون تعب. صح؟ مو صح. كلامك يعني أنت. بس ما كان صح. بدون صبر. مو من حقهم. من حقهم. مو من حقهم. بدون إيمان. أكثر من كذا. هذا الصحيح. اللي نقوله مرة ليش نتردد إنه ينسمع مرة ثانية؟ اللي جاب له المعلومة ما جابها له الصحيح. أنا اعتقادي هو اجتهاد خاطئ من صاحب القرار. ايش فيك مستعجل أنت؟ دايما فيصير نتفق ولا في جدية ما تبتسمين كلش. يصير نفهم بعض ولا لا ما جاملت لك شيء، وش أقول لك يعني؟ يصير على الأقل نحاول نحترم أفكار بعض ولا اللي بيزعل من الرياضة لا يشارك، يقعد البيت. يصير نكون على يقين أن طرقنا تختلف، بس كلنا بنتفق على أنه لأن الميدان هذا يبغى حقيقة، يبغى من يمشي الشيء صح عشان ما يصير هذا زعلان وذا راضي وذا خط. أنا أحب أن العدالة مثل ما قال الله يحفظ ويطول الملك سلمان، يقول الحكم بالسوية عدل بالرحمة. لما تحكم بالسوية على الناس ككل من يزعل؟ عندي وايد أسئلة ونقاشات.
السؤال اللي أسأله وكنت جادة فيه كان مهم. السبب هذا تسألون المسؤولين في نادي الهلال. هل تعتقد أن أصلا بتراجعون عن هاي القرار؟ 6 شهور وايد بنسمع مثل هالنقاشات. أنا أعتقد يتراجعون لأن موسم هو أصلاً غير، فلا بالكم إن مع بدايته السباقات السعودية الآن صارت من ضمن الفئة الثانية في سباقات الخيل العالمية. هذا خبر انتظرناه منذ نشأة الفروسية السعودية في المملكة العربية السعودية. الأول قريب إن شاء الله بإذن الله، بنروح للمرتبة الأولى بإذن الله قريب. سمو الأمير بندر بن خالد الفيصل صريح من بداية توليه المهمة، قال أنا جاي لأهداف معينة لنهوض بسباقات الخيل السعودية، وضع السباقات السعودية في الصف الأول، وحتشوف يعني ملاك جدد، وحتشوف يعني الفروسية تنتعش. كأس السعودية الآن جروب 1، الأشواط الأخرى أشواط فئوية. الأمير بندر يعمل بلا كلل ولا ملل. احنا كملاك وكمنتجين سعيد من ترتيب أمورنا المالية لرمي الثقل في السباقات بصراحة، لأنه صارت مشوقة، صارت يعني عالمية، صارت لها جمهور عالمي، صارت لها أنظار، لها كريدت كبير. فثق تماما حيصير في جزء كثير من الملاك إنه يعني يركز في هالسباقات وفي نوعيات الخيل اللي يعني يشارك فيها. من أول كنت تهوى وتنبسط وتستانس وتركض في شوط قيمته متواضعة، الآن والله الحمد الأقيام جدا عالية. الأهداف الاستراتيجية زي ما قلت لك من زمان مختلفة منذ النسخة الأولى في كأس السعودية. كون انك تجي في سنتين تصير تحصل على التصنيف هذا، انت معناته انك انت بطل، واحنا ان شاء الله ابطال، وان شاء الله ملكنا بطل، ولي عهدنا بطل، واميرنا بطل، وان شاء الله باذن الله ان السعوديه العظمى ان شاء الله، باذن الله ان السعوديه العظمى ان شاء الله. انا من عندي اقول لك احترامي لسمو الامير. هذا الإصدار خلاص سند الخط. معليش ولا حسام احنا في واحد انا زعلني اليوم. مين؟ وبعد ما خاف الا من اللي خلقنا. ناقزة يعني. طايف يفرق عن الرياض يفرق عن الطائف. ما تدري وش اللي بيركض زين في الرياض أزين من الطائف. في خيل ما تحب الطائف تجي الرياض تركض أزين. بس الخيل هي اللي بتجيب القائمة، وهي اللي بتخليك أول أو ثاني أو ثالث. وحد هاللحظة بنشوف القائمة. الثلاث الأوائل أحس ما نبي نتكلم عنهم، لأن يعني خلص عموما الأحمر الحين حسم القائمة، ما حد بيلاحق. حسمها من الطايف، ما حد حوله. لا ما حد حوله. هو طبعا الأحمر هو الأول في القائمة، هو اللي يليه الأمير سعيد. بالضبط، وبعدهم الأبيض. الأوائل عندهم تثبيت، اسطبلات ثابتة عندهم تثبيت، احنا ما عندنا تثبيت. اي اعرف. دورين قائمة وفي تثبيت، ما دام في تثبيت لا في ما في قائمة. يعني القائمة احنا لازم ما ناخذ فيها لطالما في تثبيت. ما له علاقة، هي كمية الخيل اللي لها علاقة. الا كيف؟ كل اسبوع عندي مبتدئ ضامنها، انا ما اقدر ادخل. كيف يا اخي ايش فيك انت؟ انا اجمع عشان ادخل وانت داخل. هذا منطق. يعني أنا لو عندي كمية خيل بدون تثبيت ثق تماما إني بنافس، يعني بنافس شيء طبيعي. مو بالتثبيت هو اللي بيعطيك القائمة، لا تيجي تطالع اسطبل فيصل خالد لو مثلا عندها 60 نقطة، تلقى المبتدئات منها كم؟ 50. طب انت عندك 50 مبتدئ، انا ما عندي، ما دخلت. شفت الفرق؟ اكيد يأثر. انا عندي عدد واجد، شلون يشارك؟ اذا صار لي تثبيت اكيد باخذ فرصتي في المشاركة وبمشي في القائمة. المثبت هذا عنده مبتدئ ثابت يدخل، ما يطلع في القرعة. أنا بطلع في القرعة كل أسبوع، ترى أجمع نجوم 4 3 5 ألين أدخل. حلو الكلام؟ أنت ما تجمع نجوم، أنت داخل أساسي، صار معنا أنت عندك أولوية للفوز أكثر مني. هذه أنا أشوفها من حقهم التثبيت. مو من حقهم؟ لا من حقهم. مو من حقهم؟ لا أنا من حقهم. ليش من حقهم؟ غير منصف، والتثبيت غير منصف. بس سمعت سمو الأمير بندر ايش قال؟ في لقاء الأخير قال إنه هو يعني وده إنه هو بس يقول عشان ما يشتري. إذا اسطبل كبير يشتري من الملاك الشعبيين أو الملاك ويدفع لازم كله تثبيت. أنا عندي 300 راس، مو مثل عبد العزيز بن خالد عنده 10. من اللي بيشتري لم تربح؟ اللي يشتري خيل مفتوح، خيل كسبانة. يعني احترامي لسمو الأمير، اللي جاب له المعلومة ما جابها له صحيح. لأن اللي بيشتري ما راح يشتري حصان لم تربح، راح يشتري حصان
كسبان. من دخلت الخيل ما عمري سمعت احد شرى حصان لم تربح. لا ما في يعني في واحد اثنين نادر، واللي يشترونه منا وفينا، ما هو بيشتريها من حقين التثبيت. حقين التثبيت يبغون الكوس الكبرى، ما يبغون نقطة لم تربح. على يعني مستوى انحاء العالم كله، لو انت اسطبل عندك مليون حصان ما له علاقه يعطونك افضليه على اخرين. حتى اعتقد انه بالنسبه لهم من مهمه، ثبتوا ما ثبتوا عادي. لا ما مهم بالنسبه لهم. ما اتوقع مهم، انا قريب منهم لكن ما اتوقع انه الاحمر مو مهم بالنسبه له تثبيت. لا عادي يثبتون ما يثبتون كيف يركضون يعني. الابيض مهم بالنسبه له التثبيت. له باب وجواب، رايي بعدين الحين لا. انا اشوف تثبيت الاسطبلات الكبيره بامانه لعدد الخيل وكنسبه وعدد في نظام لعدد الخيل، اشوفها يعني من العدل انه يشارك الاسطبلات اللي اعداد خيلها كثيره. والله يعني صراحه الناس الاسطبلات الكثيره يبغون التثبيت، هذه الحقيقه، ولكن الناس الاخرين ما يبغون العداله سواء، والحقيقه العداله هي الصح يعني. هذا الحقيقه. المهم انه هذا تسالون مسؤوليه النادي. التثبيت غير منصف. الان احنا سباق عالمي، ما دامك سباق عالمي ما نبغى تثبيت، كلنا زي بعض. يعني انت اليوم شالح تقول لي هدى لا تطلعين القائمه لانها لا القائمه غير منصف. اي انا اصلا ما كنت ابي اطالع القائمه، ابي اطالع الناس اللي عقب الثلاثه الاوائل. هذا الصح. لأن أصلاً غير الأحمر. شنو اللي يخلي الاسطبل الأبيض يشيل القائمة من باله؟ هاي اللي أبي أعرفه. تكتيك الاسطبل، شرفية جديدة، استنزاف صراحة وجهد كبير وعالي. نركز احنا نبحث عن نوعيات، يعني حتى في خيل طلعت من الاسطبل الأبيض وكسبت، ونسأل الله التوفيق لهم والله يوفقهم اللي شروها فازوا. لكن الطموح الأبيض نركز على الكؤوس المصنفة، الجوائز الكبيرة. وحتى اسطبل سعود بن سلمان يعني ولا بمفتكرين في القائمة، يعني مو على بالهم ان اصلا ياخذون المركز الاول ولا؟ لا بالعكس، لا يبون الاول، لكن الامير سعود خيله يعني ما هي بالكثره، نوعيه قليله لكن ممتازه يعني. اي عشان كذا اقول لك ان القائمه الاول مو بوايد همهم. الامير سعود خذ موسم الطايف، مين اللي خذ احسن سباقاته؟ الامير سعود. اي عاد هذه يعني هذه هي صفوه الموسم، كانت يعني انا لو ما كان الاحمر وايد بزعل على اللي سويته طول الموسم. اخر شيء اهم الكؤوس تروح مني، شنو بيروح منك وشنو بتنجز وشنو بتخسر اذا مو من الحين قاعد تفكر، خصوصا انه اللي عقب الثلاثه الاوائل على مر السنوات صعب نلاقي احد ثابت، دائما يكون في تذبذب. من؟ فيحان ولا فواز؟ وليش؟ لا احنا اول ما نبتداها وان شاء الله مكملين فيها. وقلدوكم. شريف هزاع بن شاكر العبري واسطبل المخضوب. الارقام تتكلم. وشلون؟ ممكن فيحان اذا عنده والله يمكن فواز خير. بتسمعون كل شيء في وقته، بس الحين وتخاولة ليش سحبوها؟ اي مسكينه، ولا يعني يوم كل مره احتياط ويوم اللي دخلت يسحبونها. الله يسليها لها. يوم اعطيتها قلب ما شفتها الفرس حاضره 100%، قلت اسحبها للسباقات الجايه. لا مو الحضور اللي يعني مو الحضور المطلوب انه يتخاوله. نعم. لو كانت هني كانت اول وحده بنشوفها، بس بعدها على الاغلب بنقول بناءه. هي ثالث. الجهوز عندك انتقال من الطائف للرياض، هذا يمكن شوي ما اشتغلت الشغل اللي نبغاه. بس اكثر واحد شفته متوتر في هالشوط. ليش شالح متوتر؟ لا والله توي يسولف. بس على من؟ نجمة المحافل. اللحظات فتحت البوابات واندفعت الافراس المنتجه المبتدئه عمر السنتين على مسافه 1400. تعرفون في اشواط السنتين مو الكل نعرفه، بس مهم نتعرف على اللي بتثبت وجودها. تلقون غضبه؟ شنو ليش تسوي هاللون؟ بدن وحفظتوه عدل. تو في الطايف ما كان في شيء، سولفنا وضحكنا وجاوب على أسئلتنا، والحين حتى لو تسألني عن أصلا بجاوب قد سؤالك. ما فهمت، بس تبون أقول لكم الصج؟
بالصراحة ما كنت بسأل عن غضبة أصلاً، كنت بسأل عن بأمر الله من موسم الطايف اللي عشانه كان بيتوقف ناصر حزام بمادة من الدرجة الرابعة. والله مسكين والفلوس راحت ذاك. المفروض بدن يدفع الفلوس. مفروض لا؟ أكيد والله أنا تقدر تدفعهم بدن ولا لا؟ يدفعهم. اي هو قال تحطني في ستاره وتروح عني. حطيتني ستاره خلاص سد الخرب. يمكن عرف بقول هالكلام فحاول يتهرب من السؤال. من كذي وايد غلط ان يتسجلون اسماء مدربين ما قاعدين يدربون الخيل، لان غيرهم اللي يتحمل المسؤوليه، مو اللي اخطا هو اللي يتحمل المسؤوليه. صح كلامي ولا؟ الداخل كما تشاهدون الآن بشعار سمو الأمير سعود بن سلمان بن عبد العزيز. المطاردة تأتي في هذه اللحظات هنا لنجمة المحافل أيضا للتقدم بشعار عاد ايش تسوي؟ الله كريم إن شاء الله، الله يوفق. وبغض النظر عن المستوى اللي بنشوفه من ساعاتي الحين، نشوف صار تغيير في الاسطبل من فهد عبد المنعم إلى فهد الفهيد. روح اسال راعي اسطبل لا تساله، اسال راعي اسطبل لا تساله. وش اللي تتوقع ان يفرق بين فهد عبد المنعم وفهد الفهيد؟ الخيل هي الخيل وكل شيء، بس بقله توفيق الله، اسال الله التوفيق. تفرق لمسات المدرب. شوف الخيل هي نفسها وكل شيء، والمدربين كلهم ان شاء الله انهم قديرين وكلهم ان شاء الله نسال الله التوفيق لنا ولهم. جامل. لا ما جاملت لك، وش اقول لك يعني؟ لو كذا لو الخيل هي الخيل كان حطيت نفس المدرب كله على فهد كل الموت خلاص. فهد عبد المنعم. احنا نسال الله التوفيق يعني مع فهد الفهيد، والله يوفق الجميع ويوفق كل مسلم، متمرين في الله سبحانه وتعالى خير كبير وان شاء الله. بس اكيد ما غيرت المدرب لانك متفائل بالجاي او في خطا بالماضي. لو كان في خطأ مهم ان فهد الفهيد يعرفه ويتجاوزه من الحين. والله اللي انا سمعت واللي وصلن من فهد عبد المنعم هو اللي بغى يطلع، مو يعني هو استبعد انه هو ابن الحلال مرسل رساله للمخضوب انه يبي يخليه يصير. بس اتصلت انا على فهد عبد المنعم، ما رضى انه يجاوبني ويقول له وجهه خاصه، بس قال لي اتمنى لهم التوفيق ان شاء الله المرات الجايه. ما رضى فهد، شكله كان زعلان شوي. زعلان لأنه حسب ما عرفت أنه ما كان مرتاح من تدخلات عبد الله وزياد، وتعرفون التدخلات تذبح أي اسطبل وممكن تقتل أي إنجاز، بس هالإنجاز مع المنعطف الأخير. مشاهدينا متابعينا الكرام، نجمة المحافل بشعار الشريف الزاهر بن شاكر العبدلي من الداخل ومن الخارج. الآن أشاهد أيضا نجمة نعيمات، نجمة المحافل، نجمة نعيمات ونجمة المحافل تنفرد بالصدارة في هذا الشوط من المشاركة، والظهور الثاني لنجمة المحافل مع جبرة راموس، انفراد بالصدارة، تقدم ابنة بابلو لنجمة المحافل في هذا الشوط، وأيضا التقدم بكل قوة، توسيع الفارق في هذا الشوط الثاني للأفراس العمر السنتين على مسافة 1400 متر المبتدئة. أو هاي مستواها يعني مو. وأنا من شفت حمد مو موجود قلت بناءة ما بتفوز. She did her best. I tried in the last 500 we are head to head. Is it because of the transition from Taif to here or? No. Some horses are better than the other ones. That's it. I think the other filly was good. Nice trip in front. I was close but when I asked her she got. ومعاه حق شالح الصراحة كان متوتر قبل الشوط. That was it's in the Nigeri stable. In Harry's stable. Okay, so that was in Harry's work, not Shalih. Get all the credit. He should get the credit, huh? Right. Not Shalih. Oh, Shalih, yes, this time. ما عليه شالح سامحنا. الفرس ترى يا صالح الطايف له سنع والرياض له يعني الخيل تختلف عن بعض البعض في الطايف وسواد. هيري يقول سنع الطايف غير سنع الرياض. نعم ما هو يعني في ممكن خيل تلبي مع وش السنع الاقوى؟ الرياض. الرياض. بس اليوم ما شاء الله الاطوال الحمد لله من فضل الله. هذا فرس قدمت اداء يعني 1400 بدقيقه و27. Good time. She did a good, make a good time. So I really think this filly can go further. As for Zeta, Alpha Tamania, the way she did the job today, I think she go further. هذا فضل الله، وهذا من الدعم اللي في الاسطبل من ابو محمد واشتري ابو محمد وابو وليد
والاسطبل متكامل ما يعتاز انه ناقصه شيء مره. بس بينقصه أنت الحين. كلكم شفتوا الإعلان إنهم سلموا كل الخيل لشالح من بعد ما الكل كان يقول إن شالح بالاسم فقط وبدون مقدمات. كل اللي صار إنهم اتصلوا للنهيري وقالوا له سلم الخيل كلها وفي أمان الله. أنا أتمنى إن شاء الله ضروري ويا رب إنه ضروري. إذا ضروري بطلا لجائزة نادي سباقات الخيل التقديرية. ليش ضروري؟ شلون ضروري؟ راكبين المفاجأة ضروري. شوفي أنا ناوي ما أطلع معكم. ليش؟ لأن قلتي ديمقراطية. إيه ما كنت غلطانة؟ أحد يقول على الكلام ده عن ديمقراطية. إيه؟ 4 مرات فوق. ما ظل يتكلم في ماضي خلاص. خلينا ننساه. تبيني أنسى ديمقراطية؟ إنه إيش كنتوا تقولوا إيش كنا حاكين عنه؟ المرشح الأول الثاني الثالث المفاجأة ضروري. وفعلا بس اللي أنا أبي أعرفه هل اللي شفناه فعلا كان مفاجأة ولا لا؟ ضروري كان مطلوب منه إنه هو يؤدي كذي اليوم. ضروري مطلوب منه على 1006 أكثر من كذا. أكثر من اللي سواه؟ بس هو فعلا سوى أكثر من عويس. خياله يعني استوعب الكلام ومشى مرتاح. عرفتي؟ إذا استوعب الكلام. استوعب الكلام مشى مرتاح، ما قدر يمشي مرتاح. يستوعب الكلام. ما قدر يمشي مرتاح ينتظر. بينكم من 600 يعطي وجهه ويروح. عويس كلش ما كان مرتاح. Why you did that with Awais? He asked you to stay behind the front one. Why you tried to go in front? It was the no. I break in front, and then I saw him push to go to the lead. I sit second and I wait till the 600. When I'm able to go, I go. صح كلامي لا؟ أنت مو قلت لي تم وراه اللي بيروح قدام؟ وهو ما سوى كذي. ومرات ياخذ مرات. لا مشى ثاني. وراه شوط كاسح قدام. Why you act من راسك؟ بعدين أنا حلي ثاني خلاص ما مشكلة أنت إذا شو بس الحمد لله. وفواز أصلاً كان يعرف إنه عويس إذا شد من البداية أوكي راح ينتهي في آخر 4. وإذا ما شد؟ إذا ما شد بيكون في تحدي. طيب الويجان قد يكون في شيء خطأ صار معاه مو متأكدة لأن الويجان تعرف شنو المخيف فيه؟ مو بس مستوى لا شنو قول لي صار يصمد يعني المخيف فيه إنه ما نعرف بأي ستايل بيركب. فاز دخول فاز وهو في المقدمة فما نعرف بالضبط هو على أي ستايل بيركب. هاي اللي خرع فيه مو بس مستوى. نعم. صح؟ هذا شيء فيه هذه ميزة فيه بس اتوقع انه بيتقدم اذا نفس سباق اللي بالطايف بيتقدم بدري يعني. مو هذا اللي صار. انطلق الويجان انتظر شوي. انا كنت متوقع انه بيمشي. ايه؟ انا كنت متوقع انه بيمشي لكن الحمد لله. مع انه كان متوقع انه لو مسك المقدمة من البداية والله كثير مع زهاوي. حصان ما يبغى اشواط زي كذا خفيفه، يبغى خيل زحمه ويبغى اشواط محتكه لانه حصان دخول. يبغى خيل لقدام الصف القدامي يخلص يحرقون الشوط. ايوه بس كان شوط خفيف عليه شوي. شوط خفيف. لو شوط سريع كان ممكن يجي اسرع. ما قصر. والغريب انه فعلا لما قالوا الزهاوي اجهز. ايش دروك ان الويجان مو اجهز؟ أنا نتابع ترى نقدر نعرف ونشوف ونتابع يعني احنا هالخيل عندنا اشياء اخرى يعني. عاد تعرفون الحين انا بموت واعرف ايش دراهم مع ان زهاوي حصان دخول ممتاز بس يمكننا غايب شوي عن الطايف. حصان كبير سنه الحين يعني سباقاته معدوده ما ودك تسابق هنا وهنا خلاص وجه على الرياض وخلص. ليش وديته للطايف؟ بس الحصان يصيف مصيف. أول سباقه بهالطريقة ما نبغي بعد أكثر من كذي لا منه ولا من ضروري اللي كان يكب بس لقيته له حل. أنا ما أعرف المشكلة بشكل دقيق لكن أبو فهد مدرب فنان يعني إذا كان يكب أو غير كب ولقى حله مدرب فنان. وهو شيء واحد ترى تكتيك اليوم اللي كان حق ضروري هو اللي نجح معاه 100%. الحمد لله إن شاء الله ينجح مع ضروري ينجح مع ديمقراطية بعدين. ناقصة يعني.
كأس الأمارة بصراحة الشوط هذا خفيف. يعني الشوط عدد الخيل فيه قليلة بس المنافسة فيه مفروض تكون قوية. والله إن الشوط قوي. 4 أسماء قوية. قصدي يعني الشوط اليوم 4 عروس يعني تختلف الأسعار ستارد فول. تختلف ما قلنا لا، بس هل بيسوى أن نرشح أحد في هالسباق؟ رفعت الراية، فتحت البوابات لمنافسة كأس إمارة المنطقة الشرقية. براكفيلد، انريتن، الاستقطاب الجديد عند اسطبل الغريبان، سوفتشور. الدرجة صعبة والله سابع سوفتشور. ابى اروح مع سوفتشور. ليه؟ والله حصان مقدم مستويات كويسه وركض في الطايف جاء ثاني. ان شاء الله قلوبنا مع ريتن، واتمنى ان شاء الله انها عند ابو سعيد ان شاء الله. 96 هنا الخيل مع بعضها البعض، والأربعة الأسماء المشاركة في هذا الشوط. المنطق يقول ان هذول الراسين مرشحات وثاني. هذا المنطق يعني على ورق، نكون واضحين صريحين. الاسم وش اسمه؟ المرشح اللي تتحدى فيه تقول انه بيكسب. اللي هو حصان فيصل، اي فيلد، براكفيلد. اي براكفيلد. لا زال هنا ابن هاي شبرال بريكفيلد يقود السباق. استاذ اليوم انا مرشح ان شاء الله تأملين خير فيه. نار السياج، فيما استار بوف ابن سيدا ستارز بجواره الى ثاني عندنا درب من الكويت، ما حد مشارك من هذول الا يبيك. اكيد. شوف، على الرغم من ان عدد الخيل اللي في هاي الشوط قليله، الا ان لان عدد الخيل في هاي الشوط قليله من شي بيكون شوط تكتيكي وايد. نعم، اي راح يكون شوط. هاي هو السبب. اي يعني اتوقع انه راح يكون ما راح يكون بالسرعه المطلوبه، يعني ما راح يكون بطيء. راح ممكن يكون بطيء، ما هو بطيء بعض الشيء، ما هو البطء خاصه في الامتار الاولى، لانه 4 عروس كل واحد بياخذ البوزيشن حقه، ما في زحمه، فما شاء الله السيده يعني واسع. شوف، هي الفكره ان حصان فواز اكيد بيكون في المقدمه، والخيل الثانيه كلها دخول. يقود السباق متمركز بجوار السياج، فيما استار بوب ابن سيدا ستارز بجواره الى ثاني المراكز، وبدا هنا بالتحرك اذا الريتن. بس تعرفون شنو تغير اليوم؟ عبد الله مشرف قرر يغير خطة بريكفيلد، وهذا اللي توقعته عقب ما شفت عليه البرقع، بس ما أدري إذا هو حسبها صح ولا. إيش رأيكم؟ براكفيلد يعني خلونا من بريكفيلد شوي، المهم أن ستار بوف في المكان اللي المفروض يكون فيه. حصان جديد على الساحة، أول مشاركة، حصان زين. حصان اليوم لو عنده يعني أعتقد أن عنده 50% حضور يعني. 50%؟ ما حد بيقول لك 50%، بتدور على الكل بيقول لك خطير لازم يكون ستار بوف. 50%. لا أنا أقول لك 50% حضوره، يعني حصان تو جاي من بريطانيا ومتأخر، ما كان بيدخل صراحة في الشوط، كنت مسجله تسجيل مبدئي، لكن اليوم أنا أقول لك يعني لو يعني 70%، يعني اليوم لو يقدم شوي 70% بس، أتوقع أنه حظوظه زينة إن شاء الله. استرو. والمركز الرابع هنا نشاهد الريتن ابن بوست فويز الأعلى تصنيف في هذا الشوط، والبالغ تصنيفه 96. شوف، إذا بتكلم عن انريتن عندي خيارين، يا أقول إن الكلام عن انريتن اليوم مهم بحكم اللي شفناه منه في الطايف. حلو. أو أقول الكلام عن انريتن اليوم مو مهم لأن الخيل هذه فيعني خيل طايف مو خيل الرياض، يعني سوفتشور وحصان السيف، هذه خيل تتركب في الطايف ممتاز. لا، الراسين هذه هي راس الشوط بناء على اللي شفناه في الطايف، ولا بناء على اللي شفناه في الطايف وحالة الخيل من الاسطبل هناك مختلفة، بعد ما شدت الخيل ركب عليها السرج، الخيل شوفوا شكله حالتها كيف، في اختلاف. الرياض
ولا ريتن؟ الريتن اتكلم على الريتن وعلى سوفت شور. ايه الاثنين لا في الرياض. والله ما ندري اليوم الشوط خفيف، لا ما يركضون هم بالرياض مستواهم طبعا عادي. اي طبعا اقل من عادي. اقل من عادي. فواز ممكن قال الكلام هذا على الموسم الماضي. ايه ممكن اكيد بيبني على شنو؟ طيب اوكي ان نشوف الموسم هذا شلون. في اختلاف صح ولا لا؟ ايه صح. أنريتن بالطايف كسب كاس العام، كاس واحد وجا ميزان. الموسم اللي راح لا اختلف، جاي مع افضل حصان بالمملكه يعني اللي هو سوفت شور اللي هو الوحش. ففي اختلاف بالضبط. نعم، اختلاف عن سباقاته اول العام واختلاف عن سباقاته العام. فما تحكمين، نحكم الحين بعد الشوط هذا نسولف ونقول من هو الصح ومن اللي مو صح، من هو الصح ومن اللي مو صح. في سباقات المصيف الوحش وأنريتن لا زال مستوى الطايف، مستوى الرياض عادي مو بعادي، 70% 50%. صالح يثق في الحصان، أنا ثقتي في المدرب. يلا الله كريم ان شاء الله ثقتك ممتازه. لا هو واثق في الحصان، انا ما عندي ثقه. كل مره يخيب ظني، ليش اوثق؟ كله شوفي حظ اليوم كله خيل مرشح. والله كله ثاني شو اسوي بعد؟ درس نصيب. اكو سمعت فواز يقول الحين بالضبط املي من قبل الشوط. تو الناس لحن مو كل شيء واضح، وبعد لحن في مجال. سوفت شور لحين ما شفنا كل اللي عنده، ولحين ينتظر دربه. وبريكفيلد مثل ما هو بس كأنه عطى كل اللي عنده. وأنريتن حتى الآن ما شاء الله. راح يكشف. ها؟ انا ولا انت؟ انت قلت مستوى أنريتن اقل في الرياض. انا ولا انت؟ ها؟ الحين تقول كلام عندها لا وتجي تقول كلام عندها. لا صح. كلام الريتن جزاك الله بالخير. مستواه هني لا ضعيف. شفتي؟ اي قلت لك انا هذا مدرب أنا شو أقول فوق. انا ما اقدر اعارضه بشيء. لا اذا هو يقول الكلام هذا انا ما اقدر اعارضه بشيء. انا اتمنى التوفيق لكم طبعا. نتمنى التوفيق للجميع. انا قلت تسالني عن المستوى بس شو الريتن بالرياض الطايف تمام بس بالرياض لا والله مستواهم الحين نشوف وجهة نظر. انا ما عارضت. ان شاء الله نتمنى التوفيق ان شاء الله لكم ونتمنى التوفيق للجميع. فواز بقول لك تتخيل بس أنريتن يطلع ويفوز. شاهد أستارا بوب يتوقف، وهنا أنريتن يتقدم يحاول التقدم. سويفت شور قادم هو الآخر أيضا يدفعه بقوة. إيدي كاسترو والدخول للأمتار الأخيرة. هنا أنريتن وسويفت شور، من يحسم أنت كداخليا ايش تقول؟ أقول الله يجيب واحدة منهم والثاني ايش تبي يجي؟ إن شاء الله يجي على الفنش كلهم. الله كريم. إيدي كاسترو والدخول للأمتار الأخيرة. هنا أنريتن وسويفت شور، من يحسم المواجهة؟ سويفت شور ابن دباوي وأنريتن ابن بوست فويس. منافسة ثنائية. سويفت شور هل سيعود؟ يبدو ذلك. سويفت شور ابن العالم دباوي في طريقه إلى الفوز بكأس أمارة المنطقة الشرقية. ألف مبروك إذن لعبد الله عبد العزيز الموسى. فوز سويفت شور ابن دباوي. أهنيك صراحة، أول ثاني من 400 تنافسا. توفيق رب العالمين. تتوقعين الانتصار؟ إيه الحمد لله يعني الخيل مرسوم له، الحصان نفسه مرسوم له مشاركات ولا ضغطنا واجد في الطايف، ونتائجه اليوم شفناها. جته شوي ظروف بالطايف، اليوم رجع هزيمه. والحمد لله ما نقول انه جت الظروف ما شاء الله تبارك الله جاء ثالث. اي الحمد لله. هو ذاك اليوم مو مشتهي ركض، ولا احنا كانت تعليماتنا انه لا يضغطوا، يعني ما ودنا انه نخسر في الرياض. اذا جاء واذا ما جاء ما شاء الله جاء اليوم موسم الرياض. اي بالفعل لان كنا نبي هالكاس الاول في الرياض. كنت متوقع سوفت شور يكسب على ريتن؟ والله قلت المرشح الاول سوفت شور. كلهن زينات، بس سوفت شور يمكن مر عليه ظروف، كنا الحين نستعاد عافيته، والله يطرح بالبركه كله. قلت لي قبل الشوط يعني الله يطرح بالبركه، كلهن زينات، ترى ما في فرق بينهم. ايه ترى اسطول ونص طول الا 3 اطوال امرها سهل، لا يجيك اللي يجدعك الدغري، هذا شلون تجي؟ الحصان فواز. عرفت المضحك المبكي هذه. حرام عليك فواز.
لا تقول لي جديد، شلون وادي الطايف تجهز هناك؟ ها؟ في شيء في نظرتك خطأ. لأن أنا قلت لك إذا كانت نظرتك في أن إنريتن وسوفت شور مستواهم مو مستوى الرياض وإحصانك مستوى بيقدم 50%، أوكي، معناته أنه حتى بال50% لازم يفوز على هذولين. يلا ما فاز مو مشكلة، كذي وقف في شيء غلط. صار اول مركاض على طول 2004 صعبه شوي. ليش انا والله قلت يمكن يقدم مستوى لسببين، ان الراسين هذول ما يركضون ترى بالرياض زين. إيه؟ مهما كان هذا رايح عاد دبلوماسي يا عبد الله. وصلوا مع مقابله وقل له كلامه. راحه ما عليك جايينه. ناصر مسي عليه بالخير ويقول له هارد لك والله يوفقه ان شاء الله. حصانه هو سبق يجي بالسباقات الجايه. يجي ان شاء الله. سفتشور ترى هو سبق بالطايف كسب، يعني مالك عذر. انا اقول مالك عذر. انا عندي اقول ما في يعني الشوط اليوم مو شوط قوي وسرعه وكذا. اللي راح عن قدام راسين، يعني واحد اول مشاركه واحد مستوى عادي اللي هو بريكفيلد. والله يوفقه، يمكن قالها مزح عن طريقه مزح. امزح معه انت شوي. لا هو قايل لي امس. ايش قال؟ قايل لي ان حصانه جديد وما خلصت اوراقه الا قبل السباق بنص ساعه قبل التسجيل. يقول سجلت بشوف البرنامج شوفت عينك جي الشوط 5 روس، لكن علامه استفهام انه حاط لويس يعني. وانت ما توقعت انهم بيكونون بهاي المستوى ترى؟ لا ما توقعت حصاني يعني صراحه. لا مو بس حصانك، ما توقعت ان ريتن وسوفت شور يكونون بهالمستوى، هاي اللي ما توقعتها انت وما حسبت حسابه. والله شوفي ترى المركاض يعني اقل من الطبيعي، يعني طبيعي عادي يعني. اذا كان بواز يقول هالكلام فانا اقول عنده مشكله، لازم الاعدادات من جديد نسوي لها فرمته. لا يسوي لها فرمته من جديد، لخبط سفرت شورت لخبط اعداداته. مو لهالدرجه ترى. اذا اخذنا كلام فواز ببعد اخر، ترى فيه جزء من الصحه حتى لو ما تراجع عن الجزء الخطأ منه. فواز هذا رايه، اذا هذا رايه ما نقدر نقول له شيء. مصر ما نقدر نقول شيء. مصر؟ هسه خلينا نشوف السباقات الجايه، صح؟ نشوف التقييم، صح ولا لا؟ صح. وقلت لكم بعد لما شفت البرقع على بريكفيلد. بريكفيلد ما حسبوها صح. طيب بريكفيلد اليوم عليه برقع، فقومته اليوم راح قدام. كويس جاء ثالث يعني ولا هو بعيد عن الخير، ونافس بالامتار الاخيره، نافس يعني. إنريتن نقدر نقول عنه نافس، بس بريكفيلد لا. ما تبي إنريتن اول؟ في احد ما يبي اول؟ في احد ما يبي اول؟ كنا نفس السباق اللي شفناه في الطايف. بس في احد ما يبي اول؟ كلن يبغى اول. كان شوي يعني جزيت إنريتن شوي، بس شوي. مشكلتي اني اول مره اركب الحصان. ما عرفته يعني صح. والشوط يعني 4 روس، كان الشوط كنتر وماشي حصاني مرتاح من برا، ولا حبيت اني استعجل من 800 600 امشي. انا انا اللي مسيطر على الشوط، يعني قايم ابي الستان امشي راسي مع بريكفيلد، فقلت شو لا استعجل. فلعلي يوم طلبت حصاني، مو حصاني يبغى طلب من بدري، بس يوم طلبته ما فاجأني، ما اعطاني على طول اللي عندي الا سفتشور. بسم الله عليك. المدرب الحقيقي للجوادين عبد الله سعيد. اليوم شفت سفتشور بالريتن حلو. شفناك نزلت عادل من سفتشور، ركبته الريتن. حجزت بدري. حجزت بدري. اي لان عبد الله الراشد كلبت اخر سبق، كان عندنا خيل مسجل سعود بن سلمان، فالاشواط هذه ودك انك تحرص بدري. خيال يخسرك فينش ترى على فكره، انا خيال وراكب وعارف يخسرك طول واحد ويكسبك 10 اطوال. عرفت السبب. فهمت، ما امشي قبل اقول لك اياه. عرفت السبب ليش إنريتن مركز على الثاني. شو السبب؟ لانك ما تثبت عليه فارس. اوه هذا الحين صار؟ ايه ممكن تغير اللي يركبونه ما يعرفون شنو يبي. وجهة نظر نتقبلها. لا ما نبي نتقبلها. لا بتقبلها. نبي صحيحة ولا خاطئة؟ خيال يعني كل اللي ركبوا خيالات. فيلم ضياني كلهم خيال. عبد الله الراشد الحين عادل. ما في الا المضياني هو اللي كان متمرن، ولا البقيه كلهم محترفين. ايه ليش انا قلت لك هاللون؟ لانه يوم سالت عادل انزين عادل قال في ظروف اليوم لو راكب انا ممكن ريتن قبل وعارفه كويس انه حصان، يعني لو تطلبه من بدري وما عنده مشكله ما ضربني يمكن يوم سفتشور.
بس اخطينا ونتعلم من خطأ. اذا السبق الثاني ندور عادل الركبه مره ثانيه عشان خاطرك بس. ايش رايك؟ اوكي تمام؟ والله أنا أقول الشوط هذا قوي وفيه خيل زي ما قلت مولع وراس مال وصراحة يعني راس مال يدم. طلع من البداية وراح، يعني نقول حق الشوط مع السلامة. بس هل بيخلونه يقول مع السلامة؟ هذا السؤال. أنا خايف من تكتيك الشوط بس. كيف بيكون التكتيك؟ ما هذا اللي يعني مبهم عندي، لكن إذا تكتيك الشوط غير واضح؟ لا أنا ما أدري الاسطبل الأبيض هل هو بيضحي مستتب مع راس مال ولا بيضحي مولع؟ ولا ايش بيصير بالضبط؟ قارعهم شفناها اخر مشاركه سجل انتصار 2000. كان انتصار رائع. بس مو بقوه الخيل هذه. ما يهمني من القوه، حصاني انا واثق فيه. حصان استعرض ذاك اليوم جاب وقت افضل من الاوقات الباقيه. بال2000 العقل والحكمه. انت الحين لو مدرب داخل في شوط لا تصرح على خيلك ولا على خيل الناس. هذا انا بالعكس انا اشوفها هذه دائما الافكار الصحيحه اللي لازم يتخذها المدربين، ونتمنى لهم التوفيق يطلع شوط جدا حلو. لا طبعا، اللي ما يعرف شنو يصرح عن خيله قبل السباق ليش يشارك اصلا؟ العمل يبني اداء، والاداء يبني الثقه، ما يعكسها غير الكلام. خايف منه بالشوط. ما خاف انا من احد ابد. مره ما خاف الا من اللي خلقني. مستتب، كاسر الوقت. كلهم يميني وانا امشي قدام ما علم من احد. فتحت البوابات اندفاع علي جياد وفاز 3 سنوات فاكثر بمختلف درجاتها متنافسة على كأس إمارة منطقة الرياض. الميل وربع الميل هي الفيصل ما بين هذه الأسماء. البداية كانها الصج مثل ما قلنا، وراس مال خطير لو راح بروحه بس. لا لو راس مال ما ماشي مع احد بيمشي معاه مغالط. مو شرط كل شوط له خطه. الشوط هذا مو زي شوط اللي بالطايف. اليوم وش خطتك؟ ما حد بيسمع. خطة توفيق الله. ونعم بالله. نعم. ايش راح تمشي قرعهم اليوم؟ شوف ها؟ شوي. يمكن لا ذا بتقول لي ايه انا قلت لك كذا ولا كذا، قل لي الحين ما حد بيسمعك. خيال بيمشي على كلامه نفس الطايف. يمشي على كلامه، يعني يمشي قدام. لا مو صحيح. قصر صوتك عشان ما يسمعونك. ما يهمني يسمعون ولا ما يسمعون. يلا عجل قل لي الخطة دام ما يهمني. خيلي زينة انا ما يهمني احد ابدا. واليوم خيلك زينة؟ وان شاء الله انها زينة. انا ما اسجل لخيل ان شاء الله انها زينة. يعني متفائل بالميزان ولا تفائل انك تصور؟ لا متفائل اني اصور. اليوم كاس محمد. ربك لي. عليها الويس. مغامرة حلوة. اليوم مغامر يعني. حلوة المغامرة. تخاف من بالشوط؟ كلهم. ايه ضعيف انت اليوم. خلاص ما ظن اقدر انطر، ابي اشوف ايش بيصير. هل مولع بيكون دخول؟ هل راس مال ما بيهمه احد لو من كان؟ هل قارعهم مثل ما سمعنا عنه؟ صدق كأنه قارعهم جاي، بس ليه الحين راس مال مرتاح بروحه وهذه نايف لحين ما حركه. فيما راس مال يتقدم بقوة مع قدوم علامة 600 متر الأخيرة. يبدأ التقدم مولع ويبدأ أيضا مشبهر للتقدم. مشبهر في المركز الثالث، فيما راس مال لا زال يحافظ على هذا السباق، لا زال يحافظ على راس المال مع تقدم قارعهم ابن باريس بيرفكت في منافسة قوية. مشبهر قادم أيضا من المسار الداخلي، فيما تقدم هو الآخر يتقدم مغالط من المسار الخارجي. مغالط يباغت مغالط مشبهر مغالط يباغتهم على خط النهاية. النهاية ستوضح لنا الفائز. والله شوط سبحان الله تقلب تقليب. قبل الشوط من كنت ترشح؟ خلنا نكون واقعيين. والله قبل الشوط انا ممكن اروح مع، بس ما اشوف حتى ما دخل ميزان راس مال على مركاضه اللي بالطايف يعني. ما كان بيومه هذا، والخيل يعني تونا بدايه الموسم، هذا اول اسبوع فهمتي علي؟ اول اسبوع من موسم الرياض صح، بس مو بدايه موسم حق راس مال. بس حصاني من ال 600 متر انا عارف انه خلاص يعني حصاني. هاي كان اقصى. تمنيت لو مشبهر كان
ينتصر تمنيت وصحت عليه بعد بال 400 جالس اصيح على احمد الازري. بس انت طلبت منه في هاللحظه انه هو ينطلق صح؟ ايه والحمد لله جت عادي. يعني لو كانت لحظه قبل او لحظتين قبل او 3 لحظات قبل كان ما بيفرق؟ لا هذا حده، بس هو زي ما قلت لك مزاجات. اوكي ده هذه حجه ما اقدر اقول شيء. يمكن ما هو بيومه اليوم، لكن الحمد لله احنا الزم علينا انفسنا، الحمد لله فرسنا ركضت كويس مع حسن، الفرس الوحيده مع حسن ريتها وش جاء؟ 60 خامس ما شاء الله وزنته يعني. اي والله نعمه. طيب اللي كان في الشوط ذا ما هو متوقع من الاسماء اللي موجوده يكسب يعني؟ لا كان يعني ما هو متوقع اللي صار في الشوط. هو قرعهم مفاجأة. والله تدرون كفو على من؟ على البعيجان اللي ما كان متفاجئ في هالشوط. نعم أنا ما يهمني قوة الخيل المشاركة زي ما يهمني قوة خيلي وحضورها. لا صار حصاني حضوره طيب ما عاد يهمني حاجة. اليوم واحد قال لي من العصر تقول بيكسب قارعهم، خلى عنك مسياف. لا ما قلت. راس مال بيقوم هو حصان الملك مستثنى، هو بيتقفاهم بيضربهم. وقالوا سواه. المشرافي ما قلت له؟ المشرافي يا طويل العمر والسلامة يمكن هو الوحيد اللي يدري بهذا الشيء. المشرافي المشرافي ما تعد انك تقول انت قلت، انا اقول للمشرافي هذا اخوي انام انا وياه، اقوم انا وياه، يعني اخوان قد ما نحب اهل بعد. وش قلت له اليوم؟ هو يدري بالخيل ويحضر الشغل معي وكلنا متحدين مع بعض واللهم لك الحمد. العصر ما قسي ان شاء الله باذن الله ان الشوط عندنا. قلت قارعهم. نعم قارعهم. واليوم بعد مغالط خلانا نقول عنه صج حصان بطل اللي قدم هالمستوى ذي، وشكله الحصان يحب الرياض أكثر من الطايف. لأن مغالط يوم جيت الرياض قال لي أنا مغالط رفيق العام الآن كسبان عندي وحصان معطيني نتائج كويسة، راح الطايف ما ناسب الطايف. بس والله مغالط في هالشوط على كثر ما هو مستفيد إلا إنه فاد قارعهم أكثر. ما خفت بال200 متر الأخيرة بال100 متر يوم جاك مغالط على برا؟ لا ما خفت. تعداك شوي مغالط بس شال حصانك. حصاني هو اللي شايل عمره. شال عمره حصانك بس شالهم غالط. والله حصاني شايل عمره الله يبارك فيه من الألف. من الألف شايل عمره. حلو أنا معك، بس بال200 متر الأخيرة كان على جوا شوي، رجع وشاله مع مغالط. والله كل واحد له وجهة نظره. ممكن في كل شيء وجهة نظر، إلا ذي صد شاله مغالط، بس ما أعرف محمد ليش مو راضي يعترف وهو أصلاً كسبان. مغالط هو اللي شالني والله بالأمانة، يعني وقف شوي بس مغالط يوم جاني وكمل الحمد لله. بس أبو ياسر يقول لا ما شاله مغالط، حصان شال نفسه. لا شاله الحمد لله، شاله شوي. شوف أخوي صالح يمكن حفزه بس يعني حفزه هي آخر شيء. ما شاء الله جاي خطر مغالط على قارح. دخل دخول قوي. مغالط جاي بقوة. انسرق الكاس بصورة غريبة بصراحة. الله يوفقنا وياه مرة. خارجي مغالط يباغت مغالط مشبهر مغالط يباغتهم على خط النهاية وصورة كاميرا خط النهاية ستوضح لنا الفائز. قرار ظالم صراحة. يديري أنا رحت بعيد. أنا ما رحت بعيد، بس لحين ما غطيت كل المواضيع. غلط كبير. شنو صار؟ وشنو تبعات كل قرار وكل خطوة نمشيها قدام؟ مجبر أخاك لا بطل يعني إذا تراجعوا عن القرار بيكون فعلا يعني واضح إنه هو يعني خلينا نكون واقعيين تماما. كل شيء يحتاج تفكير قبل أي نقاش وتحليل. أنا اعتقادي هو اجتهاد خاطئ من صاحب القرار. قاعد تفكر وتحسب حسابات وتقيس أمور صح؟ صح ولا لا؟ وأنا بعد. وفي النهاية العشوائية ما تنفع أحد. في النهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخيل.